الخميس. الخميس بقول لك اذبح ابليس. اليوم في اباليس راح نذبحهم لان ما يستاهلون منا كلمة زينه، بس خلنا قبل.